السلام عليكم صبايا، أهلا وسهلا فيكم بقناتي. اليوم إن شاء الله رح نتعلم نعمل جوارب، طبعا بغرزة حصرية مثل ما وعدتكم عندي بالقناة. وعدتكم إنه إن شاء الله رح أقدم لكم أكثر من موديل جوارب حصري عندي بالقناة. بس قبل، لو كنتوا أول مرة تزوروا قناتي وحابين كمان تشوفوا فيديوهات حصرية عندي، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس ليوصلكم مني إشعارات بالفيديوهات الجديدة. وكمان لو حبيتوا الفيديو لا تنسوا تضغطوا لايك وتشاركوه مع أصدقائكم ليستفادوا منه ويعملوه كمان. طبعا كمان لو حبيتوا تشوفوا شو في عندي جوارب بالقناة، رح احط لكم الرابط كفيديو مقترح بأعلى الشاشة، ورح احطه بصندوق الوصف، ورح احطه كمان بأول تعليق. طبعا جوارب اليوم نحن اشتغلنا نفس الغرزة بالفيديو الماضي ونفس الألوان بس بطريقة مختلفة. طبعا لو حابين تشوفوا الفيديو كمان رح ارجع احط لكم اياه فوق كفيديو مقترح. اضغطوا على الدائرة البيضاء اللي رح تطلع فوق، رح تدخلوا للفيديو مباشرة. اليوم سهلين وبسيطين وممكن تعملوها لأي مقاس انتو بدكم اياه. انا اليوم عاملته بلبس تقريبا 38 39، كمان ممكن 37 38 39، وممكن نوصل لحد ال40. بما انه الجوارب على اللبس بتفضى دائما، بس نشتغل بخيط اكريليك على اللبس رح تفضى. خلال الشرح رح اعلمكم كيف تعملوه لاي مقاس انتو بدكم اياه. جوارب اليوم رح تبقى عبارة عن نطة مثل ما انكم شايفين. رح نبدأ نشتغل البريم بالبداية من الأعلى وننزل ندخل الغرزة، وبعد هيك رح نقسم الجوارب ونشتغل الجزء العلوي بحيث انه يوصل معك لأول منطقة الأصابع على حسب مقاس اجرك. وبعد هيك رح نبدأ نشتغل الجزء اللي شايفينه هون ارتفاع القدم، وبعد هيك رح نبدأ نشتغل الكعب. طبعا بس نخلص رح نبدأ نخيط الجوارب من الطرف ليعطينا جوارب كتير مميزين وحلوين وبنفس الوقت كتير سهلين ومريحين. استعملت اليوم لون الزهر واللون بني جوزي. طبعا هدول اللونين حبيتهم كتير مع بعض. أخذت تقريبا مني حوالي 40 جرام من اللون الزهر والحوالي 10 جرامات من اللون البني. كمان استعملت معهم سنارة مقاس 2 مليمتر، والخيطين بياخدوا سنارة مقاس 3 مليمتر. بالبداية رح أبدأ بعقدة البداية، ورح أبدأ عد 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. رح أترك سلسلة يروح للي بعدها وأبدأ أشتغل غرز حشو. 1 2 3 4 5. 5 غرز حشو. هلا هون رح ارجع ارتفع بسلسلة ولف. رح اترك سلسلة واروح للي بعدها. طبعا لاحظوا عندي انا هون خيطين داخلين ضمن بعض مثل 7. رح اخد الخيط الخلفي وابدأ اشتغل غرز حشو، والمفروض يكونوا كمان 5. 1 2 3 4 5. ورح ابدأ اكرر ارتفع سلسلة ولف، اترك سلسلة وروح للي بعدها وابدأ اخد الخيط الخلفي واعمل غرز حشو. 1 2 3 4 5.
هي الخامسة، كمان مرة. اترك السلسلة اللي ارتفعت فيها وروح للي بعدها، ابدأ 1 2 3 4 5. طبعا هون راح تبلشي تكرري عدد من الأدوار لحد ما توصلي لمقاس محيط الساق حسب عرض اجرك من الأعلى، القدم من الأعلى. راح تبلشي تكرري عدد من الأدوار، وأهم شيء إنك تكوني حريصة إنه يكونوا الأدوار من مضاعفات الرقم 3. أنا هون كررت 42 دور. طبعا أنت على مثل ما قلنا على حسب مقاس محيط القدم عندك من الأعلى راح تعملي عدد من الأدوار، وأهم شيء إنه يكونوا من مضاعفات الرقم 3. طبعا كيف راح تعدي؟ راح تعدي مرة المنطقة المرتفعة منخفضة، مرة المرتفعة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بهالطريقة راح تعدي الأدوار. هلا هون طبعا من بعد آخر غرزة معي راح أبدأ ارتفع بسلسلة، وبكل دور أعمل غرزة حشو. والمفروض بآخر الدور يكون عندي كمان حسب عدد الأدوار اللي بديتي فيهم. أنا بديت ب42، المفروض كمان بنهاية الدور يكونوا 42 غرزة. 1 بالمرتفعة، 2 بالمنخفضة غرزة، 3 يعني غرزة بالمنطقة المنخفضة وغرزة بالمنطقة المرتفعة. مرة بالمنطقة مرتفعة، مرة بالمنطقة المنخفضة، وراح كمل لآخر الدور. المفروض مثل ما قلنا لو عدينا الغرز بآخر الدور يكونوا 42 غرزة، نفس عدد الأدوار اللي بدينا فيها. طبعا راح كمل لآخر الدور. كملت لآخر الدور وتأكدت من عدد الغرز. طبعا بالنسبة للأشخاص المبتدئين لاحظوا هون في مثل سلسلة داخلة ضمن بعض أو حرفة. بهالطريقة بتعدوا الغرز 1 2 3 4 5 6. تتأكدوا انه عدد الغرز نفس عدد الأدوار اللي اشتغلناهم بالبداية. هلا هون راح ابدأ ادخل اللون الثاني. هلا هون راح اروح لاخر غرزة معي وثبت بسلسلة لحتى ما تفك، واسحب الخيط، وراح ارجع للون، دخل اللون الثاني، اعمل فيه عقدة البداية، وارجع لاول غرزة معي هون، دخل سنارتي واسحب الخيط. راح ارتفع 1 2 3 سلاسل، اترك 1 2 وروح للثالثة واعمل فيها غرزة حشو. كمان مرة 1 2 3 1 2 وبالثالثة راح اعمل غرزة حشو. 1 2 3 1 2 وبالثالثة غرزة حشو، وراح ابدأ اكرر لاخر الدور. 1 2 3 1 2 وبالثالثة راح اعمل غرزة حشو. واحد
2 3 غرزة 2 وبالتالتة غرزة حشو. أنا هون كررت لآخر الدور. هلا هون كمان رح أرجع 3 سلاسل، 1 2 3 عد 1 2 وبآخر غرزة معي رح أعمل غرزة حشو، ورح ثبت بسلسلة واسحب الخيط واتركه. طبعا رح لف للجهة الثانية وارجع اسحب اللون الزهر من ضمن آخر غرزة حشو اشتغلتها. طبعا رح اترك وراي اللون البني واسحب اللون الزهر. رح ارتفع بثلاث سلاسل، 1 2 3. رح اروح لأول 3 سلاسل معي واعمل فيهم عمودين، 1 2. رح اروح لغرزة الحشو واعمل فيه عمود بثلاث سلاسل، عمودين، 1 2. غرزة الحشو اللي معي هون عمود. وطبعا رح اكرر هيك لآخر الدور، عمود 2 وبغرزة الحشو عمود، عمود 2 وبغرزة الحشو عمود. مثل ما قلنا رح اكرر لآخر الدور نفس الخطوات. كررت لآخر الدور. هلا هون عندي آخر شي عمودين، 1 2. طبعا رح اروح لبداية الدور واعمل كمان عمود. رح ثبت بسلسلة واسحب الخيط واتركه وارجع للون الثاني. كمان رح ارجع اسحبه من ثالث سلسلة. طبعا ارتفعنا فيها، كمان 1 2 3 سلاسل. كمان رح ارجع اترك 1 2 واروح للثالثة واعمل غرزة حشو. طبعا غرزة الحشو رح تكون بنفس العمود اللي اشتغلناه بغرزة الحشو بالدور اللي قبله، 1 2 3 سلاسل، 1 2. لاحظي العمود اللي اشتغلناه بغرزة حشو بالدور اللي قبله رح ارجع كمان اعمل فيه غرزة حشو، ورح اكرر 1 2 3 1 2 وبالتالتة غرزة حشو. مثل ما أنا رح أكرر لآخر الدور، 1 2 3 غرزة، 1 2 وبالتالتة غرزة حشو. كررت لآخر الدور. طبعا هون عندي آخر شي 1 2 3 غرزة 2 وبآخر غرزة معي هون راح اعمل غرزة حشو، ثبت بسلسلة واسحب الخيط، لف للجهة الثانية وارجع اسحب اللون الزهر. وطبعا هون من نفس اخر غرزة حشو راح تبدأ تصير خطواتنا كلها مكررة لحد ما توصلي انت قدي حابة ارتفاع الساق. رح تكرري عدد من الأدوار.
لهون راح ارجع اخذ اللون الزهر مثل ما قلنا، ارتفع 1 2 3 عمود، بالثلاث سلاسل راح ارجع اعمل عمودين، طبعا نفس الخطوات اللي اشتغلناها بالدور اللي معنا هون. وبغرزة الحشو كمان راح اعمل عمود، وبثلاث سلاسل عمودين، وبغرزة الحشو عمود، ومثل ما قلنا راح ابدأ اكرر عمود 2 وبغرزة الحشو عمود. وصلت لاخر الدور، كمان عندي هون اخر 3 سلاسل، 1 2 وبداية الدور طبعا عندي عمود، وراح اثبت بسلسلة وارجع للخيط اللي تركته وراي اللون البني، كمان راح اروح لثالث سلسلة وارجع اسحب الخيط كمان هون 1 2 3 1 2 وبالثالثة غرزة حشو. مثل ما قلت راح ابدأ هون كرر 1 2 وبالثالثة غرزة حشو. هون انا راح ابدأ كرر حسب انتي قد ايه بدك ارتفاع الساق، راح تكرري عدد من الادوار، 1 2 وبالثالثة غرزة حشو. شوفي انا هون كررت، لاحظي 3 ادوار او 3 ادوار باللون الزهر. انت لو حابة الساق يكون اعلى كمان ممكن تكرري كمان دور، طبعا 3 باللون الاسود و3 باللون الزهر. هلا هون راح ابدأ قسم الجوارب. لاحظي عندي انا لو عديت المجموعات اللي معي هون راح يكون عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14 تقسيم 3 راح يعطيني 4 وراح يزود 2، عشان هيك أنا راح أخلي وحدة من الطرف من هون ووحدة من الطرف من هون، يعني 5 ب5 ب4. انت لو طلع عندك الرقم مزبوط القسم ما فيه زوائد ممكن تخلي 3 جهات نفس مقاس بعض، ممكن لو زاد عندك وحدة بس تخليها بالنص، يعني انت رح تقسمي على حسب الرقم اللي طلع عندك. انا بما انه زاد عندي 2 رح اخلي وحدة لهي الطرف ووحدة لهي الطرف. لو زاد عندك وحدة رح تخليها بالنص، لو طلع الرقم مزبوط خلص رح تخلي 3 جهات نفس مقاس بعض. زين هون 1 2 3 4 5 رح احط علامة، 1 2 3 4 5 كمان رح احط علامة من الجهة الثانية. بقي عندي بالنص 1 2 3 4 4 مجموعات. هلا هون رح نبدأ نشتغل القسم الأمامي من الجوارب. هلا هون رح أقص اللون الزهر، وارجع اروح لأول علامة أنا حطيتها، رح شيل العلامة ودخل سنارتي واسحب الخيط. رح ارتفع بسلسلة وابدأ بكل غرزة معي اعمل غرزة حشو. 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11. وصلت للعلامة صاروا 12 غرزة حشو. هلا هون كمان رح ارتفع بالسلسلة ولف. كمان هون رح نبدأ نعمل نفس الغرزة اللي اشتغلناها هون. رح اترك السلسلة واخد الخيط الخلفي وابدأ اعمل غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. كمان هون آخر غرزة معي 12. كمان ارتفع بسلسلة ولف. هلا هون رح ابدأ اكرر عدد من الادوار لحد ما يصير، لو حطيت الجوارب على اجرك وقيستي رح توصل القطعة اللي معي هون لعند الاصابع على حسب مقاس اجرك. لاول الاصابع رح توقفي تزودي عدد من الادوار. دائما مثل ما قلنا عم نشتغل هون بالخيط الخلفي. لو حابين تشتغلوها غرز حشو عادي كمان ممكن، ما في اي مشاكل. وطبعا دائما بقول للاشخاص المبتدئين يعدوا الغرز لحتى ما يزودوا بعدد الغرز، ما يزودوا او ينقصوا. شوفي انا هون كررت 16 دور، يعني لو عدينا الاماكن المرتفعة 1 2 3 4 5 6 7 8 و8 16 دور. طبعا انت لو اجرك اكبر من اجري، انا اليوم عاملة مقاس بلبس من 38 لل40. لو حابة تعملي 42 44 رح تزودي دورين. لو حابة تنقصي عن مقاس اليوم اللي انا مشتغلته رح تنقصي دورين. يعني لو حابة تعملي 36 37 كمان رح تنقصي دورين من غرز الحشو. هلا هون كمان رح ارجع قص الخيط. طبعا هون كمان رح ثبت بسلسلة ورح ارجع روح باللون الزهر لبداية الدور عندي هون، وراح اعمل عقدة البداية وابدأ اشتغل دور من غرز الحشو. راح اروح لاول غرزة معي هون، داخل سنارتي واسحب الخيط، ارتفع بسلسلة وابدأ بكل غرزة معي اعمل غرزة حشو. احنا وماشيين عم نعمل غرز حشو.
طبعا هون وصلت للمنطقة الأمامية كمان. بالدور المرتفع رح نعمل غرزة حشو، وبالمنخفض غرزة حشو. بالمرتفع غرزة حشو، وبالمنخفض غرزة حشو. بالمرتفع غرزة حشو، وبالمنخفض غرزة حشو. طبعا راح اكمل لحد ما اوصل لراس الدور. وصلت للجزء العلوي او لراس الدور من الاعلى. كمان راح نبدأ بكل غرزة نعمل غرزة حشو. طبعا غرزة حشو عادية. كمان لما نوصل للجزء اللي معنا هون كمان رح نبدأ بالجزء المرتفع غرزة حشو، وبالمنخفض غرزة حشو. بالمرتفع غرزة حشو، وبالمنخفض غرزة حشو. وراح أكمل وصلت هون للجزء اللي معي هون. طبعا هون كمان رح نبدأ نعمل بكل عمود معي غرزة حشو. طبعا لحد ما اوصل لاخر الدور. وصلت لاخر الدور رح ثبت بسلسلة، اسحب الخيط واتركه. طبعا نحنا هون اللون البني بعدنا تاركينه، رح ارجع اسحبه. اول غرزة حشو، طبعا هون رح ارجع كرر. طبعا 3 سلاسل. حاول شوي انه منشد حتى يكون شغلنا مزبوط. 1 2 3، 1 2، وبالثالثة رح اعمل غرزة حشو. كمان مرة 1 2 3، غرزة 2، وبالثالثة غرزة حشو. وراح اكرر 1 2 3، 1 2، وبالثالثة غرزة حشو. 1 2 3، 1 2، وبالثالثة غرزة حشو. 1 2، غرزة حشو. 1 2 بغرزة حشو. 1 2 3، 1 2، وبالثالثة غرزة حشو. كمان مكملين 1 2 3، 1 2،
غرزة حشو. هون 1 2 3 1 2 غرزة حشو، 1 2 3 سلسلة 2 بالثالثة غرزة حشو، 1 2 3 غرزة 2 وبالثالثة غرزة حشو، غرزة 2 3 1 2 وبالثالثة غرزة حشو. وراح اكرر طبعا لحد ما اوصل لاخر الدور. سلسلة 2 3 1 2 بغرزة حشو. كررت لاخر الدور كمان. هون عندي 1 2 3 1 2 وباخر غرزة معي غرزة حشو، راح اثبت بسلسلة. اهم شيء انه لما تعملي هاي الخطوة تتأكدي انه الوحدات اللي معي هون نفس عدد الجهة الثانية. يعني انا هون طلع عندي اول جهة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. لو عدينا بس الجزء الامامي رح نلاقي 1 2 3 4 5 6. الجهة الثانية كمان نفس الشي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. لو عديت 1 2 3 4 5 6. طبعا من الأعلى طلع عندي 1 2 3 4. أهم شي تتأكدي إنه الطرفين لما تخلصي إنه الطرفين نفس مقاس بعض. هلا هون رح نرجع ناخد اللون الزهر. طبعا رح ارجع اكرر نفس خطوات الغرزة اللي اشتغلناها هون. هلا هون رح ارجع اسحب اللون الزهر طبعا مثل ما قلنا دائما من نفس غرزة الحشو. رح ارتفع سلسلة 2 3 ولف. هلا هون رح نرجع نكرر نفس الخطوات اللي كنا عم نشتغلها هون بالسلسلتين عمودين 1 2 عفوا بثلاث سلاسل وبغرزة الحشو عمود. بثلاث سلاسل عمودين وبغرزة الحشو عمود. طبعا هون راح ابدا اكرر لحد ما اوصل للطرف الثاني. راح اكرر نفس الخطوات عمود 2 بعمود بغرزة الحشو. كررت لاخر الدور. لاحظي برمي كاملة. هلا هون عندي اخر شي عمود 2 وهون عندي باخر سلسلة معي او باخر غرزة معي كمان عمود. كمان رح ثبت بسلسلة واسحب الخيط ورح ارجع للون البني اللي معي هون. نروح لثالث سلسلة واسحب الخيط. وطبعا كمان رح ابدأ 1 2 3 غرزة 2 وبالثالثة غرزة حشو. رح نبدأ نكرر نفس الغرزة اللي اشتغلناها هون. رح ارجع اكرر هون نفس الخطوات 1 2 3 غرزة 2 وبالثالثة غرزة حشو. مثل ما قلنا رح ارجع اكرر نفس الخطوات. شوفي انا هون كررت 1 2 3 ادوار. طبعا نفس الغرزة اللي اشتغلناها هون رجعنا اشتغلناها كررناها هون. هلا هون انا رح اقص اللون البني مع اني بحاجته. وراح ابدأ
اشتغل كمان دورين من غرز العمود، ارتفع 1 2 3 ولف. طبعا نحن هون راح نشتغل منطقة الكعب او اسفل القدم عفوا. كل عمود راح اعمل عمود، طبعا عمود بلفة لحد ما اوصل لاخر الدور، وارجع كمان عيد دور تاني. كررت لاخر الدور، كمان راح ارتفع سلسلة 2 3 وعيد دور تاني من غرز العمود. طبعا انتي لو حسيتي انه اجرك اعرض كمان وبحاجة لدور ثالث، ممكن كمان تزودي دور ثالث. لو حسيتي انه ما راح يسكر على اجرك من الاسفل لما نخيط الجوارب، ممكن كمان تزودي عدد الادوار على حسب عرض اجرك. انا اليوم راح اكتفي بدورين من غرز العمود. كملت دورين. هلا هون راح اثبت بسلسلة وراح اقص الخيط. طبعا بعد هيك راح نبدأ نخيط الجوارب مع بعض. راح نخيط الخلف وننتقل فيه للأمام. هلا هون راح نبدأ نخيط الجوارب مع بعض. هناخد الطرفين وابدأ اوصل الطرفين ببعض هالطريقة. اخد اهم شي نركز الجهتين على بعض كتير منيح، بحيث انه يكونوا الجوانب مزبوطين نحنا وعم نخيط. طبعا رح كفي لحد ما اوصل للكعب. طبعا هون وصلت للكعب. هلا هون رح اعمل، لاحظي، تقريبا 5 غرز، 1 2 3 4 5. كمان رح نروح للجهة الثانية كمان 1 2 3 4 5 غرز. كمان ارجع لف وشد الخيط لحتى اعطي مثل برمة صغيرة للكعب. طبعا ممكن سامعين شوية صوت دوشي بالفيديو، بصراحة برد كتير. بتعرفوا كانون، شغلت الدفاية جنبي لانه ايدياتي تلجوا. اوكي. هلا هون راح اكمل اخد من هاي الجهة خيط ومن هاي الجهة خيط. وكمل لأوصل للجهة الثانية. رح كمل لحد ما أوصل للطرف الثاني. وصلت للجهة الثانية كمان نفس الشي، رح نعمل برمة صغيرة. يعني رح سكر كتير منيح. ورح قص الخيط.
طبعا وهيك بيكونوا خلصوا معنا الجوارب لليوم. كتير حلوين وبنفس الوقت سهلين، فينو كتير من التكرار. طبعا على اللبس راح يكونوا كتير حلوين بالإجر. ان شاء الله يا رب يكونوا عجبوكم. لو حبيتوا الجوارب لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتشاركوا الفيديو مع أصدقائكم، وإذا ممكن لايك. تابعوني على صفحتي على الفيسبوك وتويتر وإنستغرام. استنوني بالفيديوهات الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.